عقب وش عندك انت؟ وش ذا؟ انا ادري. جاي منين انت؟ ضيع انت، ما غيظت بك. وش هالعصيان وهالمكارس اللي معك ذولي؟ انا ادري. وش تبي انت؟ ضيع. قطعا يقطع بثرك. ابعدي. السلام عليكم بابا. السلام عليكم بدون. الله لا يسلمك من مغز له. ولا كانت مغز كاستمر. بابا عندك كلام لازم يجي بيت سوي كلين غسيل. عندك كلام كده. انا قلت لك سدها، متى قلت لك ولا؟ حتى في كلام قبل 3 يوم انت في كلام لازم يجي بيت سوي كلين. ابو كلين يشيلك ان شاء الله. امين. وبعدين وش السيارة اللي معك ذي ولا؟ أنا سيارة عقلة. بس معي سيارتك ذي.